الباشا لهاد البشويه جديدة عندنا اللي تخلقات في ولاد عزوز، وبالنسبة للتنصيب ديال القائد الملحقه الادارية ديال ولاد عزوز، وبالنسبة لخليفه القائد اللي داروا دابا في انتظار يجي قائد تما البساتين الرحمة. هذه بالحقيقة انجاز ومشروع كبير، لانه من اجل التقارب ومن اجل الخدمة ديال المواطن. فالدولة كتشوف بانه خاص لابد من تكون البشويه ولا بد من يكونوا قياد حتى المواطنين، يعني تسهل عليهم الماموريه، ما يبقاش التنقل ديالهم، ما يبقاش بحال هاد الحوايج، وتكون الامور في صوره واضحة امام السلطة اللي كتمثل في الشخصية العامة. الحمد لله السيد الرئيس، عرفت تدار بوعزه تعيين رئيس المنطقة الحضرية اللي كان قائد سبق. هنيئا لنا بهذا الانجاز ديال منطقة امنية حضريه. بالنسبة لدار بوعزه كان لازم، لان كما تعرفوا دار بوعزه دابا الرحمة صبحت مدينة، وبالتالي ان لابد خاص المسائل الامنية والاجهزة الامنية كاملة يعني تواجد تما لمواكبه المواطنين والرغبات ديالهم والمتطلبات ديالهم. هنيئا لنا بهذه التنصيبات الجديدة، هنيئا للجميع. شكرا السيد الرئيس محترم. شكرا. شكرا.